السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابي الأعزاء، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. كيف حالكم؟ اشتقت إليكم كثيرا. معكم مس آلاء الخطيب من مدارس الأكاديمية العربية الحديثة. سنأخذ اليوم مادة العلوم، وسنكمل إن شاء الله درس الصوت وخصائصه. هل أنتم مستعدون؟ هيا بنا. أولاً، النتاجات. يتوقع منك عزيزي الطالب أن تذكر خصائص الصوت، أن تميز بين الأصوات المرتفعة والأصوات المنخفضة، أن تصنف الأصوات إلى أصوات رفيعة وأصوات غليظة، أن تشكر الله على نعمة السمع. هيا نستذكر معا ما أخذناه في الحصة السابقة. للصوت أهمية كبيرة في حياتنا، فنسمع الأصوات بواسطة أذنينا. أحسنتم. إذن يا ثاني، الأذن هي من أعضاء الحس والأعضاء الخارجية. كيف نشكر الله تعالى على هذه النعمة العظيمة وهي نعمة سماع الأصوات؟ كيف؟ من خلال المحافظة على نظافة الأذن، أيضاً من خلال الابتعاد عن الأصوات المزعجة والعالية لأنها تؤذي الأذن. كيف ينشأ الصوت؟ هيا يا ثاني، هيا نستذكر معا كيف ينشأ الصوت. ينشأ الصوت نتيجة الاهتزاز. إذن ينشأ الصوت نتيجة الاهتزاز. كيف ينشأ الصوت يا ثاني؟ ينشأ الصوت نتيجة الاهتزاز، والاهتزاز هو حركة الجسم ذهابا وإيابا باستمرار. وقلنا مثال المسطرة قمنا بتنفيذه في الحصة السابقة. لو وضعنا المسطرة يا ثاني على الطاولة هل نسمع لها صوتا؟ كلا، لكن لو قمنا بالضغط عليها وتحريكها تهتز. إذن تبدأ بالحركة ذهابا وإيابا فتصدر صوتا. إذن كيف ينشأ الصوت؟ نتيجة الاهتزاز. وما المقصود بالاهتزاز؟ هو حركة الجسم ذهابا وإيابا باستمرار. وأيضا قد تعرفنا على آلة العود. انظر يا ثاني إلى أوتار العود. هل نسمع صوتا إلى الأوتار هذه؟ كلا، لا نسمع صوت. لكن لو قمنا بتحريك هذه الأوتار عندما تهتز هذه الأوتار إلى أعلى وإلى أسفل يصدر الصوت. إذن آلة العود عند النقر على الوتر المشدود يهتز ويتحرك إلى أعلى وإلى أسفل فيصدر الصوت. أيضا أخذنا عن آلة الناي. أبدعتم يا ثاني. الناي عند النفخ في هذه الآلة يصدر الصوت نتيجة اهتزاز الهواء. إذن آلة العود وآلة الناي تصدر الصوت عند الاهتزاز. أبدعتم. كيف ينشأ الصوت عند الإنسان؟ إذن قلنا أن الصوت ينشأ بشكل عام عن طريق الاهتزاز، والاهتزاز هو حركة الجسم ذهابا وإيابا باستمرار. لكن كيف ينشأ الصوت عند الإنسان؟ انظر يا ثاني، الله عز وجل خلق لنا هذه الرقبة، ويوجد في الرقبة عضو اسمه الحنجرة. إذن الحنجرة تحتوي في داخلها على الحبال الصوتية. إذن هنا الحبال الصوتية داخل الحنجرة. ينشأ الصوت نتيجة اهتزاز الحبلين الصوتيين. إذن اضغط بلطف على حنجرتك يا بطل أثناء الكلام. انظر، هذه هي الحبال الصوتية تهتز عند التكلم، لذلك يصدر الصوت. إذن خروج الهواء من الداخل أو من الجوف يؤدي إلى اهتزاز الحبال الصوتية الموجودة في الحنجرة فيصدر صوت الإنسان. أحسنتم. نسمع الصوت
نتيجة اهتزاز غشاء طبلة الأذن. انظروا، الصوت يكون في الهواء على شكل موجات صوتية. انظروا، موجات، تأتي هذه الموجات إلى الأذن، تدخل داخل الأذن فيهتز غشاء طبلة الأذن ونسمع الأصوات. والآن يا أبطال الصغار سنقوم بحل صفحة 28. أتحقق كيف ينشأ الصوت في آلة الطبول الموسيقية؟ كيف؟ نتيجة الاهتزاز، وتبدأ الاهتزازات في إنتاج موجات صوتية تتحرك عبر الهواء فتدخل الأذن وتهتز الطبلة الموجودة داخل الأذن فنسمع الأصوات. سنتعرف اليوم يا ثاني على خصائص الصوت. إذا سنتعرف اليوم على خصائص الصوت. هل جميع الأصوات التي نسمعها متشابهة؟ طبعا لا، إنها مختلفة وتختلف باختلاف مصادرها، فالأصوات تدلني على الأشياء. إذا تختلف الأصوات باختلاف مصادرها. أحسنتم. سنتعرف على خصائص الصوت. إذا يا ثاني يوجد هناك الأصوات الرفيعة. إذا يوجد أصوات رفيعة، وأيضا من خصائص الصوت يوجد لدينا أصوات غليظة. الأصوات الغليظة، لاحظوا، الأصوات الرفيعة والأصوات الغليظة، وأيضا الأصوات المرتفعة والعالية. إذا مرتفعة أي أنها تنتج عن اهتزازات كبيرة. وأيضا يوجد لدينا من خصائص الصوت الأصوات المنخفضة، والأصوات المنخفضة تنتج عن اهتزازات صغيرة. إذا مثال يا ثاني، صوت الباب. يصدر الباب صوتا مرتفعا عندما تكون الاهتزازات كبيرة، ويصدر الباب صوتا منخفضا عندما تكون الاهتزازات صغيرة. إذا هذا هو صوت الباب. إذا قمنا بفتح الباب برفق فتكون الاهتزازات صغيرة ويصدر صوت منخفض. أما إذا قمنا بفتح الباب بقوة كبيرة فتكون الاهتزازات كبيرة ويصدر صوتا عاليا. والآن يا أبطال الصغار هيا نشاهد هذه الأمثلة معا. هل أنتم مستعدون؟ هيا بنا. إذا يا ثاني، ماذا لاحظتم في الفيديو السابق؟ ماذا لاحظتم؟ تختلف الأصوات باختلاف مصادرها وتدلني على الأشياء. مثال ماء النهر. انظروا يا ثاني، ماء النهر كان صوته منخفضا. أحسنتم. أما ماء الشلال كان صوته
مرتفعا. أبدعتم يا ثاني. إذا نلاحظ من خلال الفيديو السابق أن الأصوات تختلف باختلاف مصادرها، والصوت يدلني على الأشياء. أحسنتم يا ثاني. إذا ماء النهر صوته منخفض. أبدعتم. ماء النهر صوته منخفض. أما ماء الشلال المياه تجري بسرعة كبيرة، لذلك صوته مرتفع. أما ماء النهر تجري المياه ببطء، لذلك صوته منخفض. صوت الكلب يا ثاني، هل هو غليظ أم رفيع؟ اسمعوا. أحسنتم، صوت الكلب غليظ. أما صوت القطة يا ثاني، اسمعوا. رائعون، صوت القطة رفيع. أحسنتم. بعض الأصوات يا ثاني مرتفعة، أي عالية، يزعجني سماعها وتضر بصحة أذني، مثل آلات حفر الشارع. أيضا صوت الطائرات. انظروا يا ثاني، هذا هو صوت آلات حفر الشارع. إذا صوت آلات حفر الشارع صوت عالي الشدة ويؤذي الأذن. إذا الصوت العالي ينتج عن اهتزازات عالية. وأيضا يا ثاني صوت الطائرة، هل هو صوت مزعج أم لا؟ أحسنتم. إذا الطائرة صوتها مزعج. الطائرة صوتها مزعج. صوت الطائرة عالي ومزعج. لذلك يجب وضع واقيات للأذن للأشخاص المعرضون لسماع أصوات عالية في مجال عملهم. لماذا؟ لماذا يا ثاني؟ هذا إجابة السؤال الموجود صفحة 32. لحماية الأذن من الصوت المرتفع وللحفاظ على سلامتها. إذا في صفحة 32 لماذا يضع الرجل واقيات على أذنيه؟ لماذا؟ لحماية الأذن من الصوت المرتفع وللحفاظ على سلامتها. أبدعتم يا ثاني. إذا يجب علينا وضع واقيات للأذن لحماية الأذن. أحسنتم. أيضا يجب أن لا نضع السماعات ونسمع الموسيقى بصوت مرتفع. لماذا؟ لأنها تؤذي الأذن. إذا الأصوات العالية تؤذي الأذن. أحسنتم يا ثاني. الآن انظر إلى الصور التي أمامك. صورة، انظر، هذا طفل وهذا رجل، وهذه الدراجة النارية، وهذه دبابة، وفي الآخر صورة عصفور. أحسنتم. والآن المطلوب منك عزيزي الطالب أن تصنف الأصوات إلى أصوات رفيعة وإلى أصوات غليظة. صوت الطفل، صوت الطفل يا ثاني، هل هو رفيع أم غليظ؟ هيا فكروا. صوت الطفل. أبدعتم. إذن صوت الطفل يا ثاني ماذا؟ أحسنتم، صوت الطفل من. إذن صوت الطفل من الأصوات الرفيعة. إذن الصوت الذي يصدر عن الأطفال أصوات رفيعة. أحسنتم يا ثاني. والآن هيا نصنف ذلك. إذن صوت الطفل من الأصوات الرفيعة. أحسنتم. أما صوت الرجل يا تذكر
صوت الرجل يا ثاني من الأصوات الغليظة. أحسنتم. تذكر صوت بابا، صوته هل هو من الأصوات الرفيعة أم من الأصوات الغليظة؟ أحسنتم. صوت الأب أو صوت الرجل من الأصوات الغليظة، إذا يصدر عن الرجل صوتا غليظا. أبدعتم يا ثاني. والآن صوت الدراجة النارية. أحسنتم. إذا صوت الدراجة النارية من الأصوات الغليظة. رائعون. إذا الدراجة النارية من الأصوات الغليظة. والدراجة النارية من الأصوات الغليظة. والآن هيا نستمع إلى صوت الدبابة. إذا يصدر عن الدبابة صوت غليظ أم رفيع يا ثاني؟ أحسنتم، صوت غليظ. إذا الرجل والدراجة النارية والدبابة أصوات غليظة. أما العصفور هل هو صوته رفيع أم غليظ يا ثاني؟ هيا نستمع إلى صوت العصفور. إذا العصفور من الأصوات الرفيعة. الرجل والدبابة والدراجة من الأصوات الغليظة. أما العصفور سنضعه أين؟ أحسنتم. أين سنضع العصفور؟ عند الأصوات الرفيعة. إذا يا ثاني الأصوات الرفيعة صوت الطفل وصوت العصفور. أما الأصوات الغليظة صوت الرجل وصوت الدبابة وصوت الدراجة. أحسنتم. والآن عزيزي الطالب افتح كتابك صفحة 31. أتأمل الصورة. أكتب قائمة بمصادر الصوت وأصنفها إلى أصوات رفيعة وأصوات غليظة. انظروا إلى هذه الصورة. صوت الطفل صوت رفيع، صوت المرأة صوت رفيع، رنين الهاتف أيضا رفيع، الموسيقى رفيع. أما الأصوات الغليظة صوت السيارات، صوت آلات الحفر، أيضا صوت سيارة الإسعاف وصوت الرجل. والآن هيا نقوم بحل مراجعة الدرس صفحة 33. الفكرة الرئيسة: كيف ينشأ الصوت؟ كيف ينشأ الصوت يا ثاني؟ هيا تذكروا يا أبطال الصغار. كيف ينشأ الصوت؟ كيف ينشأ الصوت؟ أبدعتم يا أبطال الصغار. ينشأ الصوت نتيجة الاهتزاز. إذن والاهتزاز هو حركة الجسم ذهابا وإيابا باستمرار. إذن ننتقل إلى السؤال الثاني. أصل بخط بين المفردة والصورة التي تدل عليها. انظر، يوجد لدينا هنا 3 صور، ويوجد لدينا هنا الصوت، اهتزاز، الحنجرة. أين هي الحنجرة يا ثاني؟ أين؟ إذن هذه الصورة الأولى. نشاهد في الصورة الأولى ماذا نشاهد؟ أحسنتم،
نشاهد الحنجرة. إذا سنصل الصورة الأولى بالحنجرة، وسنصل الصورة الثانية بالصوت، وسنصل الصورة الثالثة بالاهتزاز. السؤال الثالث: أتوقع في أي الحالتين يصدر الباب صوتا مرتفعا عند إغلاقه برفق أم عند إغلاقه بقوة، ولماذا؟ يصدر الباب صوتا مرتفعا عند إغلاقه بقوة، لأن إغلاق الباب بقوة يصدر عنه صوتا أكبر بسبب الاهتزازات الكبيرة التي تحدث. إذن في أي الحالتين يصدر الباب صوتا مرتفعا عند إغلاقه بقوة؟ السؤال الرابع: تفكير الناقد. لماذا يهتز غشاء طبلة أذني عندما تمر شاحنة بقربي؟ لماذا يا ثاني؟ فكروا. نسمع الأصوات نتيجة اهتزاز غشاء طبلة الأذن، وينشأ الصوت عن طريق اهتزاز الأجسام، وتختلف الأصوات باختلاف مصادرها، ونستنتج من ذلك أن اهتزاز الغشاء بسبب الصوت العالي الذي تصدره الشاحنة، وحتى نتمكن من سماع الأصوات. إذن لماذا يهتز غشاء طبلة أذني عندما تمر شاحنة بقربي؟ لماذا؟ بسبب الصوت العالي الذي تصدره الشاحنة. السؤال الخامس: أستخدم الأرقام. أرقم صور الأشياء بحسب الصوت الصادر عنها من الأعلى صوتا إلى الأخفض صوتا. الصورة الأولى، انظروا، الأعلى صوتا صورة أحسنتم صوت الدبابة، ثم يأتي صوت الدراجة النارية، ثم يأتي صوت المكنسة الكهربائية، ثم يأتي صوت الدراجة الهوائية أو البسكليت. إذن الأصوات قمنا بترقيم صور الأشياء بحسب الأصوات الصادرة عنها من الأعلى صوتا إلى الأخفض صوتا. إذن الأعلى صوت الدبابة، ثم يأتي صوت الدراجة النارية، ثم صوت المكنسة الكهربائية، وأخفض الأصوات أو أكثر الأصوات منخفضا هو صوت البسكليت. والآن المطلوب منك عزيزي الطالب الإجابة بخط واضح ومرتب على الكتاب، وقبل البدء بالكتابة قم بالتسطير يا بطل. شكرا لحسن استماعكم. كانت معكم مس آلاء الخطيب، وداعا وإلى اللقاء.